شريف. بس ما يكون اكلهم الدبور. شو هالسيد راسي؟ دبور؟ يا حبيبي لا حوشت، انو دبور ها؟ حشات الذكر مشيشهم ومحفظهم ورابطهم ربطه، البرغوث ما بفوت. عم تقلي دبور ها؟ دخلك كتار هن؟ كم عنقود بيطلعوا؟ والله يعني بيطلعوا له شيء 10 15 عنقود، يعني هيك شيء. يلا هلا هي هي شغلتك، ما شاء الله على التجرة. اي والله فكرة عندك شي 200 300 عنقود. لك مناح سيدي مناح، 15 عنقود محرزين، كم عنقود صغير، شوية فرافيت. لك شبك خليك يصير شبنا. شرف سيدي شرف. جينا وجينا بنشوفون. لحظة، يا الله يا الله يا الله. يا اهلين وسهلين، اهلين اهلين باحلى ابو نجيب، اهلين باحلى صر. اهلين شلونك؟ اهلا وسهلا. يا اهلين وسهلين. وين وفينا بعدنا اللي وعدناك اياه واجينا لعندك يا ابو نجيب. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا والله. شو صار معك يا ابو نجيب؟ في رجال عم يندالك برا صهري. خليه يتفضل سيدي، خليه يتفضل، خليه يتفضل. تفضل عمي تفضل، شرف. يلا يلا يا ساتر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ايه يا ابو نجيب، ورجيني العنبات وخليني اروح، باينتك مشغول. لا ولا يهمك سيدي، وهي العنبات ليكو. وينه؟ شو شايف ما فيها ولا عنقود؟ الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم، الله لا يوفقكم إلهي، الله يكسر ايديكم. لك وين العنبات يا حرمة؟ ايه سيدي، بتشتري زبيب؟ زبيب؟ ايه زبيب. وشو بدي بالزبيب؟ طيب قاورما، بتشتري قاورما؟ لا عمي لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. لك وينك يا ابو عبود؟ انا هون ببيت المونة. الله لا يوفقك الهي. لك مين معطف العنبات؟ انا والله قلت له لاخي قطفهم مشان المختار والضيوف اللي معه. الله لا يعطيك العافية. ولك ضروري تطفيهم كلهم، قطفي عنقود عنقودين، لك لعيش المعزة. لك هص هص، الله يخليك صرنا مو محرزين. انت شو عم تعملي هون بيت المونة؟ لك عم بسلق لحمة، بدي احط عليهم شوية برغل. لحمة؟ منين جبتي اللحمة؟ شفتي على الرجال؟ الله كريم، الله كريم، بعدي اسمه الرب. بيت ابو عبدو دابحين ذبيحة ندر، بعتوا لنا شوي. شفت شلون؟ الضيف بيجي من هون والرزقة بتجي من هون. وقديش بعتي لنا لحمة؟ مو كتار، يعني قدر نص رطل. نص رطل؟ قديش قمتي منهم؟ لا، شو بدي اقيم منهم؟ دوبهم يكفوا يا رجال، مو محرزين. عملتيهم كلهم، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك.